Inch'Allah, qu'on organise un congrès international sur les études. C'est une deuxième édition du congrès international sur l'eau et l'environnement. الكونغريات قينت ديال الحسيمة هذه شي عامين زكوامير قيت الأستاذة خديجة الحبوبي دي لينصا الحسيمة توغا دينيج المشاركة ثمغا تقريبا توغا دينيج 200 ولا 250 واحد يدوسين على ليبوك. نشد خديجة الحبوبي اقترحها في الفكرة اقترح الفكرة نقلا دوزيام ايديسيون ديال النظر. دونك البروجيا تقريبا شا عام زكوامين شين نخدمس. وان شاء الله غنغيجن لو سوكسي ديال الكونغريا من حيث سينا ناخد تقريبا 150 كومونيكاسيون غانا تقريبا شان 100 لي بريزونطاسيون اورال غانا 60 لي كونفيرونس بلانيير غانا يجن 50 بوستر. هذا سنزي المغرب مرة هذا سنزي زي انحاء العالم غانا غطاس الدول اللي كاين غيشارك الجزائر الشقيقة كاين غيشاركن زي فلسطين كاين غيشاركن زي مدغشقر زي فرنسا زي لاشين ذيني الدول النغنيت بويدار هذا السنة حضان ديال الكونغري وهبرا كومونيكاسيون. المهم الكونغريا غاسيجن اهميه ثمغا من حيث لي سوجي سو سون دي سوجي داكتواليتي غنخصن نشي نسمي المحاور نخصن لي تيماتيك ني توبكس. التوبيك كام زواروت المحور الاول الذي يريخ ومن غنغدي تقريبا 30 لي سيسيون غنغن لي بريزونطاسيون غنغدي لي بوستر غنعاود نجي المحور الثاني نقارس اير اند سويل يعني الهواء ولا التربه. نيجي المحور الثالث لي زينيرجي رونوفلابل اي لي ماتيريو الطاقات المتجدده لي ماتيريو. وين ثوي صابعه غنخ لا بيوديفيرسيتي ديفلوبمون دورابل يعني مع لا بيوديفيرسيتي التنميه المستدامه. غنعاود نجي المحور لي شونجمون كليماتيك مره الحمد لله مره لي ستايا لي تيماتيك وسينا زعما لي كونفيرونسيي اللي نجي لانتيغي باش تحضن. غانغ عاودنا ديال الكونغري يجن ستان لي كاينوت سبيكر غانغ الكاينوت سبيكر الاستاذ جاد زي فلسطين غانغ الاستاذ ايرزي جا معروف هذه لا جيولوجي جامعه محمد الاول ولا انت تقدم يجن العرض خ البيئه خ دومينير يمكن يجي 20 سنه ليكسبيريونس تيوشنس دين يجن فرانسيس بروفيسور توبان كي فا نو بارلي اوسي خ مناهج البيئه ديني عاودنا دوطخ كونفيرونسيي أضحضان ديني الأستاذ الغريبي سي ليكس دويان دو لا فاك نعاضي ثيد باش هادي الكاينوت سبيكر هادي السيور حتى نتاخد دي تيماتيك سيرتو سيغ لو. ديني الأستاذ فيصل زي القاضي عياض ديني دكتور الصغير يتجن دي لي زينيرجي رونوفلابل. بالنسبه الكونغري قف اوفير تو الموند نكيد ديال الكليه من حيت شيمان غانا طوندونس نتقلي كونغري ديال لي زوتيل تي ريلاكسي ليميتي نشي الناس الكونغريه ديال الكليه من حيت حتى الطلبه تستافدن كلشي يستافد لين تاتي القاعات. وسط المناسبه تشكر السيد العميد الدكتور علي أزدي موسى يعني تغاث مي خاص نقترح الفكره الى تي تري زعما اكتيف يعاون نغطس دي او نيفو الكونغري. عاودنا الاداره الناس لو فيس دويان بروفيسور تونتي جا مكلف البحث العلمي الاداره كامله اذا كاين يتعاونن الاساتذه الناضجين الكليه عاودنا خلانتيري نسن في الحضور نسن خلابوين نسن. ان شاء الله الكونغريه نتمنى هذه ماشي الناس نقل عرضوها ولكن هذه ريجن ليشونج من حيث الاغلبيه اللي كونغري تيرين دي الدار البيضاء الرباط مراكش النظر يلا ما مش عاد نبدا نسرخ لي كونغري انترناسيونال. بالنسبه للكونغري اول حاجه من يقصحن مره هو السبونسور يعني السبونسور يتمنى الكونغري وغيمول الكونغري من حيث الكونغري يخص تسنيج نحاش نشين كاساتذه جامعيين نشين تقل علم وماشي روح غا ربانكو روح غا وقاس اون لاتر روح غا رئيس المجلس البلديه قاس وينات اون لاتر روح غا المجلس الاقليمي قاس وينات رئيس الجهه. جو بونس نش وزو زعما مستقبلا يمكن هذه ريج المبادره زيس ني هنا هذه ريج البروغرام جو بونس على شين ناضا يتيشن لو سوتيان بور سو جون دو كونغري ونخصنا حديق نشا الكونغري هذا سكن اون ايفاليواسيون يمكن 6 شهور عام قبر ايتود دو دوسيي قانا سوتيقش قا قدام بركي هو ديجن العائق يمغى
نشتكى الكليه المتعدده التخصصات من حيث توشانغ لي سال توشانغ بوركي قادا لي كور داوينات توشانغ لي سال قوا حتى هو ديجن لا بارتي نسبونسور دونك ولكن هذا من غير نحاشت نشل الميساج هادو شير سي با اون كريتيك يعني ماشي ديجن الانتقاد وين نشي نقراس النقد البناء يعني وين نكسيشا زكيج الناحيه نيجاتيف نشي نقنو الزمار اوني اون ايكيب مرن قال كونغري دي النظا من حيث ماشي الكونغري الكليه وها قال الكونغري نتندي انت ميكمر يعني قال الكونغري النغمار